Bonjour, moi, à ce chapitre concerné le management S1, donc la partie des structures des entreprises. Donc, chapitre là, c'est quoi l'entreprise, فرق بين entreprise, organisation, institution, فرق بين management, gestion, économie, moi, des notions de base. في الشابتر الثاني فيه les typologies des entreprises, donc les types des الشركات اللي هي très simple. من بعد لي ستركتور ديال بعد لي تيبولوجي ديال لونتربريز درت الفيديو ديال الميكرو اي ماكرو انفيرونمون دونك لونفيرونمون ديال لونتربريز درتو في الجروب دونك دابا هاد الشابتر كونسيرنون لي ستركتور دي زونتربريز دونك هاد الفيديو غنشوف فيه لانتروداكسيون الفيديو الثاني غيكون فيه لي تيب ديال لي ستركتور premièrement c'est quoi une structure alors premièrement نعرفوا لو رول ديال لا structure généralement structure هي l'organisation des activités c'est-à-dire cerner les tâches faciliter le travail de chaque acteur et la relation entre les services. Donc, en arabe, la structure, c'est-à-dire le bini des sherika, qui fait le tartib d'elle, c'est-à-dire, مثلا, من directeur, les sous-directeurs, les ingénieurs, les chefs et les ouvriers. Donc, هاد التقسيم يكون sous forme d'une structure. وكل شركة la structure اللي adaptée. المهم, la définition de la structure, tout simplement, هو l'ensemble des moyens utilisés pour diviser le travail entre les tâches, pour assurer la coordination entre les tâches, tout simplement. Donc l'objectif de la structure, c'est la division des tâches, faciliter le travail pour chaque acteur, حيت كل واحد عارف الخدمة ديالو, et la relation بين كل سيرفيس تكون موحدة, وهادشي كيكون كله في une structure, اللي تكون sous forme d'un organigramme, donc بحال الشيما. دونك كاين دي زيليمون دو باس كيكونوا في كل ستركتور. اول حاجه كتكون لا سبيسياليزاسيون, كل واحد كيدير حاجه. كاين لا ديبارتمونتاليزاسيون, دونك كل ديبارتمون برودكسيون بوحدها, ديبارتمون اشا بوحدها, اكسيتيرا. كتكون لوتوريتي اي لا ريسبونسابيلتي, دونك لوتوريتي سادير كل السلطه ديالو وكل واحد والمسؤوليه اللي عليه. وبيان سير كتكون في هاد لا ستركتور كيكونوا لو كونترول, دونك كل واحد كيكونترولي اللي تحت منه, الشات كيكونترولي اللي تحت منه, اكسيتيرا. في اي انتربريز كاين دو نيفو, كاين نيفو فونكسيونيل et niveau opérationnel. بالنسبة للنيفو فونكسيونيل, le rôle ديالهم هنا هو la réflexion, donc كيديرها le directeur, les ingénieurs, les chefs, etc. Mais le niveau opérationnel اللي تيكون في التحت ديال le pyramide, c'est-à-dire l'exécution, هنا le rôle ديال les ouvriers. كاين هاد الشيمار كتشرح كيفاش الشركة مقسمة من الفوق حتى لتحت. دونك في لو سومي ديال كل شركه كيكون واحد لو سومي استراتيجيك, دونك القمه عندها علاقه بلو كوتي استراتيجيك. دونك شكون كيدير لا استراتيجي؟ دونك لي ديريجون هما اللي كيديروها, جينيرالمون تيديروها لي زورغان دو لا ديريكسيون. دونك لوبجيكتيف ديال هاد لا ديريكسيون هي ليلابوراسيون دو لا استراتيجي. في تحت مرات تيكون لو سونتر اوبيراسيونيل, هذا كيكون ليكزيكسيون. دونك لوبجيكتيف ديال ليكزيكسيون هو دونك افيكتي لو ترافاي برودكتيف. دونك لوبجيكتيف ديالهم هو لا ترانسفورماسيون دي زامباوت اللي هما لي ماتيير بروميير تيوليو برودوي فيني. دونك لوبجيكتيف لو رول هنا ديال لي زوفريي. وفي الوسط كتكون لا لين هيرارشيك, دونك واحد التراتب بين اعضاء الشركه. ولوبجيكتيف ديال لا لين هيرارشيك هنايا سيتادير اسيوري لا كورديناسيون اي ديفيزي لافورماسيون. دونك كتجيني لافورماسيون من عند الديريكتور وتجينا لا ديفيزيون, دونك شي كيعطيها لشي حتى كتوصل لو سونتر اوبيراسيونيل باش يديروا لنا لا برودكسيون, سيتادير هاد الانبوت يوليو اوتبوت والبرودوي تصنع سي بون. وتيكون بين لو سومي استراتيجيك وبين لو سونتر اوبيراسيونيل دي ستاف c'est-à-dire des ingénieurs, des conseillers كما مستشارين او لا دي اكسبير او لاش نقولوا دي سبيسياليست. وتيكون واحد السيبور لوجيستيك, دونك لوجيستيك هو ان تيرم c'est-à-dire هذاك لي فاز كاملين تيمر منهم اللي كتفر منهم المنتوج من اللي كيدخل كبرودوي فيني حتى تيولي برودوي, دونك تسمى سيبور لوجيستيك. دونك هادشي كونسيرنون l'introduction sur les structures des entreprises. Après نشوفوا لي تيب ديال كل وحده.